حاجات تعمليها في الشتاء ببيتك. الشتاء دايما بيفرق في حالتنا النفسيه، على الرغم من انه اجمل فصول الشتاء، لكن في ناس ما بتحبوش بسبب ان الجو بيبقى ساقع قوي والكسل اللي بيبقى مالي البيت. تلاقي البيوت دايما كده كلها مقفله والناس اللي فيها مقفقفه من البرد، فناس كتير ما بتحبوش، بتحس ان بيجي لها اكتئاب فيه. واهم حاجه طبعا انه بيحرمنا من الخروج والفسح اللي متعودين عليها في الصيف. بس في ناس ما بتحبش خروج الصيف، بتحب خروج الشتاء اكتر علشان الحر والتلزيق والحاجات اللي انتوا عارفينها. طبعا الشتاء بيمنعنا من الخروج والفسح اللي كلنا متعودين عليها في الصيف، غير بقى الجو المغيم اللي بيأثر في نفسيتنا. في ناس كتير ما بتحبوش، بس انا واحده من الناس بحب الجو المغيم ده جدا وبقعد اتفرج عليه في البلكونه دايما. ازاي بقى تقدري تحولي مودك المكشر المبوز لمود جميل جوه البيت في الشتاء؟ انا هقولك، بس قبل ما اقولك ما تنسيش اللايك والشير وشويه الزراير اللي حواليا. هنا القاهره الى ربات البيوت. نبدا بفرش البيت. السجاجيد، الارضيات سواء رخام او سيراميك او باركيه، دايما الحتت الفاضيه اللي فيها بتبقى ساقعه قوي في الشتاء وبتخلي البيت دايما برد اكتر من الشارع. اول حاجه تعمليها افرشي سجاد في البيت كله، غطي الحتت الفاضيه دي كلها وخصوصا في اوض النوم وفي الصاله عشان تعمل تدفئه كده للمكان. وطبعا احنا بنقعد نتفرج على التلفزيون يا في الصاله يا في اوضه الاطفال، لما هتبقى الارضيات بتاعتهم مفروشه كلها هتدفينا وتدفي العيال. بالنسبه للعفش، غطي الانتريه او الركن او الصالون باي دفايات عندك تقيله او قطيفه اهي عشان تدفي اللي هيقعد عليها. الستاير بقى لازم تعلقي حاجتين علشان يعزلوا البرد من بره لجوه اللي بيدخل علينا بالليل. وطبعا تدخل الشمس الصبح، يعني الخفيف والتقيل. الخفيف طبعا ايا كان شيفونات دانتيل اللي عندك، والتقيل يا بلاك اوت يا قطيف، تقدري انك تقفليه بالليل يعزل البرد وتفتحيه الصبح يدخل الشمس. الستاير لوحدها ما بتعزلش البرد، لو الشبابيك مفرقه وفيها فراغات هتدخل لنا برد برضه. نعمل ايه؟ لو في امكانياتك تعملي ألموتال يبقى خير وبركه. طب مش في امكانياتي اعمل ألموتال، اعمل ايه؟ في سيليكون بيتجاب بتحطيه على الشباك من بره بيسد الفراغات كلها اللي في الشبابيك، وبكده تبقي حليتي مشكله الفراغات من غير ما يغير شكل الشباك. التهويه، طبعا التهويه دي مهمه جدا جدا جدا. مفيش حد يقول لي جو برد وما يفتحش الشقه الصبح، لازم الشقه تتفتح كل يوم حتى لو في الشتاء، لازم ندخل لها هواء جديد ونخرج الهواء اللي بايت معانا من بالليل. في سؤال مهم هنا بقى بالنسبه للتهويه، اجيب دفايه ولا استعمل التكييف بتاعي لو دافي، اللي هو يعني التكييف السخن وبارد؟ اشغل السخن. لو التكييف بتاعك فيه بارد وسخن هيوفر كهرباء اكتر من الدفايه وهيوزع الدفا في كل مكان في الاوضه. لو ما عندكيش تكييف او تكييفك بارد بس يبقى لازم تشتري دفايه، بس اعملي حسابك انك هتوزعيها في كل اركان الاوضه عشان تدفي الاوضه كلها، ما تدفيش كورنر واحد او ركن واحد. ده بالنسبه للاوضه الكبيره، لكن لو الاوضه صغيره هتحطيها في النص وتخلي بالك هتدفي لك المكان كله. الدفايات في منها نوعين، دفايه بالكهرباء ودفايه بالزيت. الدفايه اللي بالكهرباء ارخص من الدفايه اللي بالزيت، مع ان الدفايه اللي بالزيت موفره اكتر من اللي بكهرباء ومش بتبوظ بسرعه ومش بتحتاج لتغيير شمعه كل شويه، وامان اكتر من اللي بكهرباء، وانت ليكي حريه الاختيار. اعملي جو الشتاء بره البيت خليه يبقى جوه البيت، يعني اعملي ركن للمشروبات السخنه اللي طبعا كلنا بنشربها في الشتاء وما بنقطعهاش، لان الشتاء يعتبر للتجمعات العائليه، كله قاعد في البيت فتلاقي الاسره كلها موجوده في البيت، وهي فرصه تستمتعوا وتنبسطوا مع اولادكم بالدفى والراحه جوه البيت.